يا خاوتي، صباحكم كامل لاباس؟ مرحبا بكم معنا في فيديو جديد و réaction جديده. كالعاده خاوتي، قبل ما نبدا هذا الفيديو ما تنساوش تابوني في la chaîne YouTube، ديرونا j'aime في هذا الفيديو، خلينا نوصلوا chaîne تاعنا 1000 متابع. vidéo clip تاع اليوم réaction على rappeur تيفلو اللي هبط vidéo clip دوكا هبط vidéo clip. حبيت ندير لكم réaction عليه. اسم تاع هذا ال vidéo clip هو دوف. خوتي، ما نطولش لكم، هذا ال vidéo clip تاع rappeur تيفلو. بنادم ليا لهبطه معدي بعدا ما نقربش لين ويدافنونا بلا العاقه، ديما كنتنخم ليهم على الغدا، كيحطوا زكم على بلاصه فين طاحت لي الصابونه. عاو دوك الروم انا درك كي داير، انا ماشي ديك الدرقي ديك الدري اللي داير، عارفهم كلهم باغيين ميز تحلحلوا من اللي شافوني دايز، داكشي اللي كاين جمع عطاني نضاتي وري مو حال فيكم كلكم كتموتوا على الغاز، وانا ساكن في دوزيام تما داير مو باش باغي تبانك ماشي نو ما هادو غير كاريكاتير، جينا كي كاس ساتير ما ندمش بحب ناتير حبها باش كتاتير ويست كوست مسا الحقير اسكوست عشان نكيدي اسبق انا نحكيك زندقي باشا وحبيبي حبيبي ما تشاش باش ابدا ما تنسينيش طلق اندلست نعيشه مش نقك لك حقيقه. ايش تجنن داكشي لاش طلب ما تتصورش واخا خدام دم تلاش تحكي توبه خو قرا قرا كاع الماستر والاوسكار هيت راه زنقه تشونجي كي كلوشار با بغا بغا ولدو يا طبيب يا استاذ ولدو الدلوات يكميو اسكا اسكت والغا لا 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 بغا بوطو غيموت كاع ليطا بالطفو غير في لمو لور سوابق ما عنديش في الدوزه ميغو سنطيحه ما فياش قلبي بيتفيكو قلب نتاع السوجي خليني ايكو نطلع علاش ما بغيت تسميني ايكو يكون في الراب شي الف ساين ميريكان ماشي باني ولا كريم بيبا دوري دوري دو خلي ما تعرفكش بريحه البارفان ولا كريم ما عرفت نقري مزيكا ونجرى معايا اللورد خليه زنقه كتقري شي حوايج ما كاينينش في المقرر اللي قريت المقرر اللي قريت زرب زرب سيرسوني في راسي راسم الاولى غوت زرب هربنا مساوي حارق عيشه اخبار درم درم عليهم ومازال يقولوا شطر ولا خرجوا من العطاطين غادي نطردوا على بعض حيت ما عندهمش راب وما عاشوش داكشي اللي تيقولوا فاك او شيت حياتنا كيكون كلاب شي والشراب باش نقول ارواحكم ما نويش ولا معاهم كلهم يبكي حنا اوبليجي بعدنا لبلاد سوا بان وسوا كاع فناو ما ندويش معاهم لا معاهم كلهم يبكيو حنا اوبليجي بعدنا لبلاد سوا بان وسوا كاع فناو كاع فناو عندي شغلي غادي يقول غادي يقول وليش قدامي دابي دوب مرحبا باللي باغي يطوف يدوق حلاوة فكا فك حياتك طوفة كدوي على البنات هكا انا عينك كتشوف بعيد بعيد واخا يكون راب اشرب ما نليقش بكخا. voilà خاوتي، كان هذا هو ال vidéo clip تاع rappeur تيفلو. كما كنت نقول لكم اسم تاع ال vidéo clip هو دوف. على باليش انا اسم هذا ال vidéo clip دوف، mais على العموم ال vidéo clip كان مليح. à part ça الكلمات شويه كانوا مش في المستوى، انه كان بعض الكلمات ما عجبونيش انا، mais en général ال vidéo clip كان fort. تصوار تيفلو معروف غني عن التعريف، ما نقدرش نحلو انا ولا كش حاجه، mais ال vidéo clip كان fort. الى عجبكم هذا الفيديو خاوتي ما تنساوش تابوني في la chaîne YouTube، دون j'aime في هذا الفيديو، et سلام. Hold up.